جدي كلمات أبو أحمد مثل ضربة العمود، من يوقع فوق الرأس ويقسمه نصين. إيه، أنا هذا حالي. من قال أثير يشتغل بالفلوس مزورة ورايحين حكم. أنا حسيت الدنيا افترت بي وضاقت الواسعة بعيني. يعني شنو أنا وبناتي راح نضيع؟ زين، شلون وش وقت ليش أثير يسوي هالشكل؟ ما معقولة ما أصدق. ما عنده شي بحياته يدفع يسوي هالشكل. هو صحيح غير مسؤول، بس هالدرجة يوقع روحه بالمشاكل ويودي نفسه التهلكة. بس فجأة تذكرت موقف مشبوه الأثير وشهقت ولطمت على حلقي مصدومة. التفت عمي وعمهم أبو أحمد يبرعون علي. عمتي بس شافتني غمتني وظلت تحكي. لا حق، لا حلت بيج، بركة بيج بومة. طلعت من يومهم جسمي كله يرجف من اللي عرفته. صعدت فوق غرفتي، دخلت الغرفة لقيت بناتي قاعدات يدرسن. جيت على الباب قعدت بالقاع تجيت على الباب قعدت بالقاع أبكي بئس وقهر. التفتوا يبرعون علي وعيونهم بنظرة تسأل. جتي بنتي شيماء اقتربت مني ومدت ايدها، مسحت دموعي واتبع عنها خواتها وقفوا غريب علي. شيماء ماما ليش تبكين؟ ضحى بيبي ضربتك؟ جاوبتها ما هي اكو غيرها. عجوز النار يا ربي، هاي ايش وقت تموت ونرتاح منها بس تحكي على ماما. برأت البنت الصغيرة هدى جت يمي اقتربت مني تريد تقعد بحضني. مديت ايدي وحطيتها بحضني ودموعي ما بطلت. التفت تباوع علي وبرطمت شفايفها تريد تبكي وياي. انولد قلبي عليها. شقول عليك يا أثير، شنو ذنب هالطفلة بعدها حتى ما لحقت تفطن على وجودك بحياتها؟ كانوا بناتي يحجون خطية ما يدون بابوهم شنو مسوي من مصيبة. قالت لك روحك يا آسيا وسويت هالمصيبة. زين ما فكرت بناتك الموجودات. رجعت شيماء تسألني ماما ليش دا تبكين؟ احتاريت اجاوبها. شو اقول لها ابوش حرامي يشتغل بالتزوير الفلوس وراح ينحكم لان مديده على الحرام. على مود نفسه الدنيا مو على مود بناته. اي أثير قضى طول عمره يمشي بطريق المنكر. شباب ونسوان دومه مخبط واناني بس معقولة وصلت بين مواصيل تدفع ياخذيها هيك خطوة ويورط نفسه بعلم عملية قدر ويزور الفلوس المعقولة لهالدرجة. باع آخر قطرة شرف بوجهه. جريت نفس عميق. أحمد الله ألف مرة ما صارف علي أو على بناته فلس أحمر من مال حرام. هسه عرفت ربي قد يحبني أنا وبناتي. اي عسى أن تكرهوا شيئا فهو خير لكم. كنت قد اشتكي من أثير لأن ما يصرف علي أنا وبناتي. كان حيلي بخيل علينا ويقطر علينا المصرف بقطار. اي نعم، أفضل نموت أنا وبناتي من الجوع ولا لقمة الحرام تدخل بطن بناتي. مرت شهرين على أثير بالسجن يلا انحكم. وامجد حماي طلعوا ويومين من أخذه. كثرت أسئلة البنات عن أبوهم. حماي أمجد قال لهم أبوكم سافر. عبرت عليهم كذبة عمهم لأن بنات صغار ما ينتبهوا على كلام عمهم ببيتهم يتناقشون بينهم بموضوع أثير. ومرت الأيام وعلى بناتي وزادت معاناتي ويا عمتي أحسن بيها. شنت علي الحرب وقامت تحتار شلون تسويت علي عيشتي أنا وبناتي وضاقت علي الحاضر وصرت بعازة الفلس. خاف كان أثير ينقط علينا بالمصرف. هسه صرت بحسبة الفلس. وعمتي الله يحفظها حتى الأكل الناكله تشوفه هواي علينا أنا وبناتي. صرت أنام وقعد أنا شايله هم بناتي وأفكر بالعيشة شلون أدبرها. حماي أمجد يشتغل على قد يا دوب موفر عيشتنا. وتعرفين الدنيا حصار. هذا الحكي شهر الرابع 92. هدى بنتي توها صاير عمرها سنة. ومثل ما قلت لك أمجد هو عنده عائلة محتاج بها ونعم الله عليه من متفكر بكنا وشربنا. بس هي هاي الحياة مو بس أكل وشرب. وبالذات أنا صاحب البنات والكبار بنات والكبار شيماء ومروة عندهم مدارس يحتاجون هواي أشياء. مرات بغرفتي عندي ماكينة خياطة كنت أخيط بها البناتي دشاديش أو بجايم. مرات أخيط بها الملابس المفتوقة. وجتني الفكرة أخيط لنسوان منطقتنا ومن عندها صرت أخيط بالبداية كم وحدة وبعدين عرفت بالمنطقة لأن خياطي سريع وحلو مرتب وهي تكفي الخياط.
الخياطة. صحيح أنا أحصلها من الخياطة قليل، بس أحسن من ماكو. صرت أحط الفلس على الفلس حتى أوفر لبناتي. كنت كلش فرحانة لين قدرت ألقى باب رزق إلي والبناتي. أما عمتي أم أثير بالقوة قبلت تخليني أخيط للنسوان. كل ما تشوف وحدة تجي تريد تخيط تظل تحكي، لأن ما صرف لها النسوان يدخلون ويطلعون البيتها. لذلك حطيت ماكينة الخياطة فوق بغرفتي وفرقت زاوية صغيرة، خليتها أصل الخياطة والقماش، والنسوان اللي يجون علي بسرعة أصعدهم فوق بسكوت. أحاول بقدر الإمكان ما أخلي عمتي تحس حتى ما تسوي لي عبس وتظل تحكي قدام النسوان فشني. الحمد لله قدرت عن طريق الفلوس الخياطة أسد بعض احتياجاتنا، وكنت شايلة هم كبير لبناتي، خايفة عليهن من هاي الدنيا، خصوصا هن بنات وما عندهن أخ يكون إلهن السند. لذلك كنت حريص على دراستهن وأحاول أوفر لهم اللي يحتاجون الملازم والدفاتر أو أي شيء ثاني يخص المدرسة. وإذا أشوف عندهم درس صعب عليهم قبل ألبس عباتي على راسي وأخذهم وأروح عن البنت تجوامين اللي مخلصة تعليم ومتخرجة، وأقعد يمها وأخليها تشرح لهم خطية. هي ما تقبل تاخذ فلوس التدريس، لأن تعرف بي وبحالتي ما عندي إمكانية أدفع لها. لذلك صرت أخيط لها ببلاش. هذا كله يهون علي من أشوف بناتي شاطرات بالمدرسة. عندي شيء ما أموال وكل الشاطرات بالمدرسة. أريد بناتي يكبرون ويأخذون الشهادات حتى يقدرون يعتمدون على نفسهم. الشهادة بهذا وقتنا سند للبنية، والله مو بس بهذا الوقت، كل وقت الشهادة سند لبنية تنفعها. خاف الوقت يحوجها إلها، ما ظل تنتظر الناس يعطفون عليه. ما بتكون حياتهم مثل حياتي. أريد المهم الأحسن. ومرت الأيام الطويلة، أيام التعب والصبر دائما تكون طويلة. كنت دائما انتظر أسمع عن أثير وأصير أصبر روحي وأقول بثين أصبري ويتحملي إن شاء الله ربي يفرجها عليش. من دخل أثير للسجن اليوم ما شايفته، لين أثير يرفض الروح نشوفه أنا والبنات بالسجن. بلكي السجن يصير له عبرة من الصغر ويتوب ويتغير حاله. أنا مدة بيوم من الأيام حلوة البنات حلوا من المدرسة ودخلت علي تبكي، وراها مرة مضروبة وقميصها دقمة مقطعة، وكان منظرهم يخوف. ركضت مفزوعة، ليش يمه شو يمه ايش بيك تبكين؟ شي ماما صدق بابا مسجون. منو قال لك هذا الحكي؟ جاوبتني مروة. اليوم كنت قاعدة بالصف والمعلمة طلبت مني بابا يجي المدرسة تريد تحكي وياه. أنا مود مستوعب المدرسة، قلت لها بابا مسافر. بس واحدة من الطالبات قالت لها ست مروة كذابة، أبوها ما مسافر، أبوها مسجون لأن هو حرامي. وأنا قمت عليها وقلت لها لا تكذبين، بابا مسافر، ما أسمح لك تحكين هالشكل عن بابا. سامعة؟ أنا ظلت تضحك علي وتقول أبوها حرامي وما قاعدة راحة وما تحملت. جريتها من شعرها وتعاركنا أنا وياها، والمعلمة فكتنا وردتنا للمديرة. دزوا على شيء مع أختي وطلبوا باشر ما أداهم إذا ما يجي ولي أمر. ظليت وقفوا قدامهم صفصفة أضرب بوجههم لا حول ولا قوة. ما أعرف شو جاوبها، شيء ما أبقاها ما جاوبيني. صدق بابا بالسجن. دنقت راسي وحكيت بصوت واهن أي ماما أبوكم صحيح مسجون بتهمة تزوير الأموال. وسكتت ما قدرت أكمل. مرت الحياة تحطنا أمام الأمر الواقع وتفرض علينا المواجهة. قد كنت أتمنى أجنب بنات هذا الموقف الصعب، بس شكل موضوع أبوهم ما يتحمل يبغى سر أكثر من هيك، وصار لازم البنات يعرفون حقيقة أبوهم. شفت نظرة الصدمة انرسمت على وجوههم. ما فتحت حليقها تريد تحكي، بس أنا سبقتها. أنا كأم يفرض علي أن أكون صارمة وياهم بهيك موقف. ما انطيتهم مجال يحشون، غيرت الموضوع بسرعة. عقدت حواجبي بوجههم، يلا لا تقعدون تصبوني مناحة، وحكيت بكل جدية وأنا مخنزرة بوجوههم. ويوم انتي تعيسة مروة بالله احكيلي ليش المعلمة طلبت تشوف ولي أمرك؟ دنقت مروة وحكيت بخذلان لأن تعاركت ويا منال. لا أنا ما أقصد على العركة، انتي قلت المعلمة طلبت مني أجيب ولي أمر تحكي وياه. على شنو طلبت ولي؟ جاوبتها شمام ماما المعلمة أكدت على قدوم ولي الأمر لأنها كل الشاطرة، وصار المعلمات يأخذون الصفوف المتقدمة. حسب كلام المعلمة تقول أختش نسبة ذكائها يفوق عمرها، حمامات ينهدر هالشي نموذج.
ايش قد انقهرت موقف ابوهم، بس يا فرحتي من سمعتهم وبنتي متفوقة لدراستها. يعني صدق ربي ياخذ شي وينطي شي ثاني. رحت يوم ثاني المعلمة قالت بنتك تقدر تعبر المراحل، يعني تعبر صف وتدرس بالعطلة تمتحن. وصدق قدمت على المروة على التربية على مود يشملها قرار العبور. ومرت علي 4 سنين شفت بيهم الويل. صادفت وقت حصار وحاصرة على الناس اللقمة. بعدما أيست من خروج أثير من السجن، لأن طالت المدة وكان يجي اليوم اللي يصدرون بيه قرار الإخراج عن السجناء. كانت فرحتي ما ساعتني، ما مصدقة أثير طلع من السجن. قلت راح يجي يساعدني وأرتاح منك عمتي. كنت متألمة أن يكون السجن غير من أثير والتعظ من الماضي. فعلا السجن قدر يغير أثير وأطباعه، لكن مع الأسف تغير نحو الأسوأ. أخاف كان بس يشرب ونسوان، هسه صار يضرب وصياح وخانقني أنا وبناتي وحسب علينا الطلعة، وصار بخيل أكثر من